Étude d'une fonction. دراسة دالة. Alors باش نديرو دراسة دالة يجب اتباع المراحل التالية. أولا تحديد مجموعة التعريف. ثانيا حساب النهايات عند المحدات. ثالثا وضع جدول التغيرات. بطبيعة الحال بعد حساب المشتقة. ثم تحديد الفروع اللانهائية لي برانش انفيني ولا نشوفو في الدرس. ثم الوضع النسبي ماشي ديما. ثم إنشاء سي دو اف منحنى الدالة. Alors, premièrement, il faut déterminer l'ensemble de définitions et puis il faut calculer les limites في المحدات في les bornes ديال l'ensemble de définitions. Puis on calcule la dérivée f'. Quand positif croissante, la fonction est croissante, négatif décroissante, كنجمعوا كلشي في un tableau de variation. ومن بعد كنحددوا قلنا لي برونش انفيني هما اللي غنشوفوا في الدرس. alors إلا حسبنا لا ليميت لوغ x tend vers a ديال f لي x ولقينا لانفيني، في هاد الحالة كنقولوا أن x égale a. x égale a مقارب عمودي asymptote vertical مقارب عمودي لمنحنى الدالة f لمنحنى الدالة f. بمعنى إلا مشينا للمعلم ديكارتي دونك x égale a هو المستقيم العمودي المار من a. هذا هو x égale a. دونك الدالة يا إما تكون هي هذه يا إما هذه أو لا هنا أو لا هنا، واحد في 4 ديال الحالات. ألور إمتى كناخد هاد الجوج؟ إلا كان x tend vers a plus كناخد هادو اللي أدروات، كان x tend vers a moins كناخد هادو اللي أغوش. دونك لي نفرض x tend vers a plus يعني غادي ناخد هادو اللي أدروات. غادي نشوف في الطابلو دو فارياسيون واش الدالة كرواسونت أو بيان ديكرواسونت، واش الدالة تزايدية ولا تناقصية. كان x tend vers a moins غناخد هاد الجوج ونرجع للطابلو نشوف واش الدالة تزايدية أو تناقصية. فوالا إلا حسبنا لا ليميت لوغ x tend vers l'infini ديال f لي x ولقينا a. دونك في هاد الحالة ماشي x égale a دابا y égale a. دونك في هاد الحالة y égale a درنا سامبتوت horizontal مقارب أفقي ل C de F. كنقولوا au voisinage de plus l'infini ولا moins l'infini. أنا كنقولوا au voisinage de A plus ولا A moins، بجوار A plus ولا A moins ولا بجوار plus l'infini ولا moins l'infini. دابا نشوفوا لي زيكزارسيس. alors y égale A هو هذا كيدوز من A. دونك عندنا 4 ديال الحالات، يا إما الدالة هي هادي أو لا هكا أو لا هك أو لا دو زوتر كا. دونك إلا كان x tend vers plus l'infini يعني هادو هما اللي صحاح، وكنرجع للطابلو نشوف واش الدالة كرواسونت ولا ديكرواسونت. كرواسونت ديكرواسونت. كان x tend vers moins l'infini دونك ماشي هادوك، غناخد هادو اللي هاد جي moins l'infini ونشوف الدالة واش تزايدية ولا تناقصية. دابا الحالة رقم 3 إلا حسبنا لا ليميت لوغ x tend vers l'infini ولقينا لانفيني. دونك هنا عندنا كندوزو بعدا لا ليميت ديال f لي x sur x
ميم انفيني كانت اكس تنفير بيس لانفيني غتبقى اكس تنفير بيس لانفيني، كانت اكس تنفير موال لانفيني غتبقى اكس تنفير موال لانفيني. دونك هنا عندنا 3 كا 0 ou bien A appartenant à R étoile ou bien l'infini. إلا حسبنا لا ليميت ديال اف لي اكس لوغ اكس تنفير لانفيني ولقينا لانفيني، دونك il faut calculer directement la limite lors x tend vers même infini. Quand plus l'infini غتبقى plus l'infini moins l'infini moins l'infini ديال f لي x sur x. alors هنا عندنا 3 cas. دونك يا اما غادي نلقاو زيرو، يا اما غنلقاو l'infini ou bien غادي نلقاو un nombre réel appartient R3 c'est-à-dire différent de 0. 0 راه عليه. voilà. إلا لقينا صفر كنقولو C de F admet une branche parabolique يقبل C de F يقبل فرعا شلجميا de direction l'axe des abscisses اتجاهه محور الأفاصيل. إلا لقينا لانفيني كنقولو C de F admet une branche parabolique يقبل فرعا شلجميا de direction l'axe des ordonnées اتجاهه محور الأراتب. وإلا لقينا A alors كندوزو لا ليميت ديال f لي x moins ax. لوغ x tend vers l'infini كنا في بيس لانفيني كنبقاو في بيس لانفيني، كنا في موال لانفيني كنبقاو في موال لانفيني. هنا عندنا دو كا، يا اما غادي نلقاو b appartenant à r تقدر تكون زيرو ماشي مشكل، اولا نلقاو لانفيني. الوغ الا لقينا b كنقولو y égale ax plus b عطانا سامبتوت اوبليك مقارب مائل. شفنا ديجا لاسامبتوت هوريزونتال او الفيرتيكال، دابا المائل الاوبليك بجوار مقارب مائل بجوار هاد الانفيني اللي حنا فيها، واش بلس لانفيني ولا موال لانفيني. مقارب مائل لي سي دو اف لي سي دو اف او فازيناج دو لانفيني اللي حنا فيها. إذا لقينا لانفيني كنقولو سي دو اف ادمي اون برونش بارابوليك يقبل فرعا شلجميا اتجاهه alors ماشي لاكس دي زابسيس وماشي لاكس دي زوردوني، اتجاهه المستقيم دو المعادلة y égale ax. دونك إلا بغينا نديرو واحد الشكل هنا باش نفهمو هادي. دونك محور الأفاصيل اتجاه مقارب سيتادير الدالة وحدة في هاد 4 أو لا فرع شلجمي، دونك يمكن لينا نقولو لها اتجاه مقارب ولا فرع شلجمي. لاكس دي زابسيس. الوغ إلا كنا في إكس تونفير بيس لانفيني ناخدو لهادو أدروات، كنا في إكس تونفير موال لانفيني بيان سور غناخدو هادو اللي في أغوش. إلا كنا في إكس تونفير بيس لانفيني وخدينا هادو غنشوفو الدالة عاود واش كرواسونت أو بيان ديكرواسونت. إي لا ميم شوز بوغ إكس تونفير موال لانفيني. دونك في هاد الحالة الثانية إلا لقينا لانفيني قلنا l'axe C de F admet une branche parabolique de direction l'axe des ordonnées. دونك غادي نجدو l'axe des ordonnées اللي هو هذا. فوالا عندنا 4 كا 1 ou bien 2 ou bien 3 ou bien 4. كنا في x تنفير بيس لانفيني بيان سور غناخدو هادو، كنا في x تنفير موال لانفيني غناخدو جوج حالات اخرين. x تنفير بيس لانفيني غناخدو هادو وغادي نشوفو الدالة واش تزاوية ولا تناقصية، و بيان سور x تنفير موال لانفيني نفس الشيء. الوغ بالنسبة ل y égale ax plus b مقارب مائل، دونك الحالة اللي نديروها هنا فوالا y égale ax plus b بيان سور كيدوز من a من b عفوا هو المعامل الموجه. دونك هنا عندنا مقارب 4 د الحالات. في ليزيكزارسيس غنتعلمو كيفاش نحددو شكون هي الحالة اللي صحيحة.
y égale ax, branche parabolique de direction y égale ax. Donc, on a déjà bien y égale ax, il y a cas exceptionnel de y égale ax plus b si b égale 0. Y égale ax, il y a ax plus b si b égale 0, bien sûr, qui 12 من 0. Donc, il y a y égale ax, و a هو المعامل الموجي ديما. دونك ماشي فرع شل الجميع، ماشي مقارب، انما فرع شل الجميع. الوغ وحده في هاد 4 كان اكس طونفير بلس لانفيني ناخذ هادو اللي على دروات، كان اكس طونفير موان لانفيني غادي ناخذ هادو. وباش نديتيرميني شكون هي الصحه نشوفوها في لي زيكزارسيس بيان سور. خاصيه الوغ الا حسبنا لا ليميت ديال اف لي اكس موان y. Alors x tend vers l'infini, que ce soit plus ou moins l'infini, on le 0. Donc directement, quand on dit y égale ax plus b est un asymptote oblique مقارب mais il laisse de f بجوار l'infini, que ce soit plus ou moins l'infini. Alors quand c'est هذه الخاصية il y a directement y égale ax plus b. Donc, sinon, كنحسبوا la limite ديال f لي x كنلقاو l'infini كما شفنا déjà et كندوزو la limite ديال f لي x sur x في l'infini كنلقاو a كندوزو la limite ديال f لي x moins ax وكنلقاو b. كنستنتجو بأن y égale ax plus b asymptote oblique مقارب مائل. دونك يا اما نخدموا بهذه الخاصيه يا اما نخدموا بالطريقه اللي شفنا ديجا. الور غادي تخدموا هاد التمارين في الكتاب. تمرين 81 83 صفحه 235، تمرين 67 69 70 صفحه 233، تمرين 74 75 76 77 صفحه 234. نصحوهم في اللايف.